محاضرتنا لهذا اليوم الكمبشن تشامبر فوليوم كالكوليشن، حسابات تغير الحجم في داخل حجرة الاحتراق نتيجة حركة المكبس من التوب ديد سنتر باتجاه البوتوم ديد سنتر بمواقع مختلفة نتيجة دوران عمود المرفق اللي موجود أمامنا. هذا في هذا الشكل، هذا عمود المرفق، هذا الكونكتنج رود، هذا المكبس، هذه حجرة الاحتراق، البور بالإضافة إلى الستروك. The combustion chamber volume حجم حجرة الاحتراق is changed according to the piston position يتغير حسب موقع المكبس. The volume of the combustion chamber is changed according to the following equation. الحجم في داخل حجرة الاحتراق يتغير حسب المعادلات التالية. طبعا أثناء حركة الكرانكشافت نلاحظ بأنه الكرانكشافت يدور حول الأكسس الخاص به متصل مع الكونكتنج رود، والكونكتنج رود متصل مع المكبس. أثناء حركته يسلط قوة على الكونكتنج رود مما يؤدي إلى سحب المكبس من التوب ديد سنتر باتجاه البوتوم ديد سنتر، فالحجم اللي موجود أمام المكبس يتغير بتغير الزاوية. لابد من إيجاد معادلة خاصة بهذا الموضوع بدلالة الزاوية تخص عندما تخص حسابات الفوليوم، يعني ندخل الزاوية وندخل مقاسات حجرة الاحتراق بالإضافة إلى مقاسات البستن سلايدر سيستم، بإمكاننا إيجاد الفوليوم الخاص بحجرة الاحتراق. طبعا المعادلة 2/8 انه ال V total تساوي لنا ال V displacement زائدا ال V clearance. حجم حجرة الاحتراق الكلي عندما يكون المكبس بداخل حجرة الاحتراق في موقعه بالبوتوم ديد سنتر يكون ال V swept او ال V displacement بالإضافة لل V clearance اللي هو من هذه النقطة من التوب ديد سنتر باتجاه الأعلى، هذا ال V clearance. اوكي، لكن ال V clearance بعد انه تبسيط معادلة الكمبريشن راشيو راح تساوي لنا ال V clearance ال V displacement على الكمبريشن راشيو ناقص 1. ال V ثيتا يعني ال V الفوليوم as a function of theta يسموه الانستانتينيوس فوليوم، الحجم اللحظي لحجرة الاحتراق. ال V ثيتا ايش يساوي لنا؟ يساوي لنا طبعا هسه الموقع المكبس في هذه النقطة، ال V ثيتا الفوليوم as a function of ثيتا الخاصة بالزاوية اللي صنعها عمود المرفق حتى يكون المكبس بهذه المنطقة يساوي هناك حجمان. نلاحظ بأنه الحجم اللي بالأعلى هو ال V clearance، فطبقنا بالمعادلة ال V clearance. الحجم الثاني هو من رأس المكبس إلى التوب ديد سنتر، طبعا يساوي لنا مساحة القاعدة في الارتفاع. الارتفاع هو الأكس اللي هو من رأس المكبس إلى التوب ديد سنتر، فصار عندنا مساحة القاعدة. القاعدة هي المساحة الخاصة بوجه المكبس بالبستن كراون بتاج المكبس، فتساوي لنا الباي على 4 في البور سكوير. ليش البور سكوير؟ لأنه القطر المكبس مساوي لقطر حجرة الاحتراق اللي هو البور. الباي على 4 في البور سكوير في الأكس الارتفاع، فراح تكون ال V ثيتا بعد تعويض معادلة رقم 9 بالمعادلة رقم 10 بقيمة ال V clearance راح تصير ال V displacement على CR ناقص 1 زائدا الباي على 4 في البور سكوير في الأكس. الآن قيمة الأكس هي تساوي لنا، نعرف بأنه احنا قيمة الأكس تساوي الR بلس A ماينس الS as a function of theta التي تم شرحها بفيديو خاص في المحاضرة السابقة، بالإضافة إلى عملية الاشتقاق التفصيلي، بالإضافة إلى عملية الاشتقاق التوضيحي اللي كان يسبقه في المحاضرة. ال S as a function of theta قبل التطبيق انه A في كوساين ثيتا زائدا
تحت الجذر ار سكوير ماينس اس سكوير في ساين ثيتا. الاكس هي ار بلس اي ماينس الاس as a function of theta. الاس as a function of theta عوضناها في هذا الموقع، فكانت المعادلة هي بالشكل التالي اللي هي حصلنا على المعادلة 2/12. هو الاكس يساوي ار بلس اي ماينس الاي في كوساين ثيتا بلس ار سكوير ماينس اي سكوير في ساين سكوير ثيتا. نعوض المعادلة رقم 12 بالمعادلة رقم 11، يعني مكان الاكس هذا فقط، هذا الاكس، هذه الاكس فاليو، هذه الاكس فاليو، عوضنا الاكس فاليو هذه بالكامل في داخلها، حصلنا على هذه المعادلة. هذه المعادلة راح نسحب الفاليو اوف اي للخارج، راح نحصل على هذه المعادلة. نأتي إلى هذه المعادلة، إذا سحبنا ال A من ال R لازم تصير R over A. إذا سحبنا ال A من هذا المقدار اللي هو A راح يبقى 1. وإذا سحبنا ال A من ال A كوساين ثيتا فراح تبقى كوساين ثيتا. وإذا سحبنا ال A من داخل هذا الجذر، طبعا ال A سكوير تحت الجذر هي تساوي A، بالتالي راح أسحبها إلى الخارج. سحبناها إلى الخارج حصلنا على هذه المعادلة. هذه المعادلة أيضا هناك العديد من التبسيطات الخاصة بها. لو فرضنا أنه ال R over A تساوي لنا R capital، فنعوض عن مكان كل R over A هي بال R capital، فراح نحصل على هذه المعادلة اللي هي ال V displacement على CR ناقص 1 زائدا الباي على 4 في البور سكوير في ال A، وكملنا هذه المعادلة. طبعا الاي نعوض عنها ب الاي تساوي لنا نصف اي، نصف اس، عفوا نصف اس، لانه الاس الستروك يساوي لنا 2 اي ميكانيكيا وعمليا ونظريا، انه الاس يساوي 2 اي. يعني خلال رحلة الدوران الخاصة بالنقطة المفصلية اللي يرتبط بها الكرانك شافت مع الكونكتنج رود، من عندما يكون المكبس بالتوب ديد سنتر باتجاه البوتوم ديد سنتر، إذا قسناها فهي تساوي لنا 2 اي، وهو يساوي رحلة المكبس اللي هي قطع ستروك من التوب ديد سنتر للبوتوم ديد سنتر. بالتالي الغاية من عندها أنه نطبق قيمة الاي هي نصف اس في هذه، حتى نقلب المعادلة كلها بدلالة الفي ديسبليسمنت. هسه الاي عوضنا مكانها نصف اس، طبعا الفي ديسبليسمنت سي ار ناقص 1 سي ار ناقص 1 باي على 4 باي على 4 بور سكوير مكان الاي عوضنا اس على 2. وطبعا الكسر هذا اللي هو موجود او المعادلة هذه هي كما هي نزلت، مقابل انه فقط الاس الاي عوضنا مكانها فقط اس على 2. طبعا هذا البارامتر اللي هو باي على 4 بور سكوير في الاس هو شنو؟ هو في ديسبليسمنت، بقت الاثنين تبقى بالاسفل، فاصبح عندنا الفي ديسبليسمنت على سي ار ناقص 1 زائدا الفي ديسبليسمنت على 2 الار زائد 1 ناقص الكوساين ثيتا في الار سكوير ماينس ساين سكوير ثيتا. هي هذه المعادلة اللي نستخدمها دائما بحساب الحجم اللحظي لحجرة الاحتراق عندما يتحرك الكرانك شافت بزاوية ثيتا. ايضا هذا الموضوع مفصل بالكامل باشتقاق بورقة وقلم في فيديو لاحق خاص بهذا اللي هو الفوليوم اللي يتكون بحجرة